وقفي هون، لا تتحركي ولا تفتحي لحتى اقول لك، خلص. ايوه. اسمع، ليه بحس؟ يلا باركوا لها، باركوا لها، تعالوا تعالوا. مبروك، انا بيانو صاحبك الوحيد الجاي، مبروك حبيبي. يا كلبي كنت بتعرفي. كلهم. فرحانة فرحانة على الآخر. تمت ال proposal مثل ما انا كان بنفسي اعمل لك اياها على الشط، تمام، بس انزل بالهليكوبتر، بس ما في هليكوبتر، فهذا الديكور بسيط كان، لا ما لقينا احسن من هيك يعني، ما نعرف، بس شيء حلو. حبيبي جاي، يلا جاي هون على شط البحر. شوفوا تمام، شوفوا كل وادي وعدتهولك اوفيهولك ما تخافيش. انا عملت proposal والله مع اني ما بحب هالشغلات، بس لاني كان بنفسي، مع اني نحن متزوجين وكل شيء، بس ما عملنا لها proposal، فعملناها اليوم لاني كان بنفسها.